قصتك هي شخصيتك. القصة اللي بترويها لنفسك دايما يا هتجلب ليك السلام يا هتجيب ليك المعاناة والحزن أو أي مكان اللي هتفكر فيه هتحس بيه. طيب، هنستمر في موضوع الناراتيف أو السردية أو القصة اللي بتحكيها لنفسك عن العالم وعن كل حاجة بتحصل فيه. أحد الحاجات اللي بتأثر فينا هي تأثير القصة على كوني فاعل ولا مفعول به، وطبعا ده بيسوق في اتجاه التغيير. أنا مفعول به، مش لازم أتغير، الكون هو اللي محتاج يتغير مش أنا. لما الكون هيبقى يتغير، أنا المفعول به من الكون الفاعل، الناس هي الفاعل، الظروف هي الفاعل، كل حاجة خارجة عن نفسي هي الفاعل. ودي القصة اللي أنا بحكيها لنفسي، وقول إن هم لازم يتغيروا مش أنا اللي لازم أتغير. فأنا المفعول به هستنى لما الفاعل يفعل، أنا المفعول به هيبدأ يحس أحسن أو يتحمس أو وفي الآخر هي برضو قصة. طبعا موضوع المفعول به ده بيودينا على طول لمفهوم الضحية الجميل اللي كلنا بنعشقه بنحبه جدا. أنا ضحية الفاعل لأن أنا مفعول به. القصة دي إدمان إنساني، إحنا مدمنينها كلنا. محدش فينا خالص بيحب يبقى مسؤول عن نفسه ويلعب دور الفاعل، وكلنا بنتناسى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. القصة الأول حتى أن أغير ما بنفسي الأول، ساعتها هشوف نتائج التغيير ده على الكون حواليا، على الناس حواليا. وظيفتي ان انا اتعلم عن نفسي، وظيفتي ان انا اعرف ربنا عاوز يعلمني ايه عن طريق كل الظروف الفاعلة بيا، ثم انا كمان اكون فاعل مش اكون مفعول به. قولوا لي ايه رأيكم في القصة دي، لان تاني هي برضو مجرد قصة. وقولوا لي انتوا تأثير القصص عليكم في قصة الفاعل والمفعول به، اخبارها ايه في كل الحاجات اللي احنا ممكن نكون بنمر بيها كل يوم كل يوم كل يوم. انت فاعل ولا مفعول به؟ انت ضحية ولا انت اللي جاني على نفسك، او سايب الكون يلعب دور الجاني عشان انت سعيد بدور الضحية؟ Thank you.